في هاد لا فيديو غادي نكملو الدرس ديال لي زاغريغا د لا كونطابيليتي ناسيونال وغادي نتكلمو على لي زاغريغا ديال الريفوني ديال لا ديبونس و ليبارن. في الدرس اللي فات كنا شفنا البي اي بي كيفاش كيتحسب لي تخوا زوبتيك وشفنا حتى العلاقه ديالو مع لا كرواسونس ايكونوميك. اليوم غادي نحاولوا نتكلموا على ان اغريغا ديال الريفوني اللي هو الريفوني ناسيونال بروت الار ان بي، وغنشوفوا العلاقه بينه وبين البي اي بي. وكما كنا قلنا في لا فيديو اللي فاتت، البي اي بي تيحسب ليا لا فالور ديال لا برودكسيون global اللي طرات في واحد البلاد pendant une année. D'une autre manière, le PIB هو la valeur ديال les biens ou services اللي صنعوها les agents économiques اللي تيعيشوا او تيسكنوا في واحد البلاد. وبيان سور كنا قلنا ان هاد لا نوسيون عندها علاقه بلا تيريتورياليتي، وفي هاد الدرس هذا غادي نشرحوا اكثر هاد البرانسيب ديال لا تيريتورياليتي اللي تنقصدوا بها شنو هو التيريتوار ناسيونال اللي حسبنا فيه هاد لاغريغا هذا. دونك البي اي بي حنا قلنا حسبناه بالنسبه لي زاجون ايكونوميك اللي تيعيشوا او لا ساكنين لي ريزيدون ديال واحد البلاد. وفاش نقولوا ريزيدون هذا ما تيعنيش بالضروره يكونوا فقط دي زاجون ناسيونو، ولكن يقدروا يكونوا دي زاجون اترونجي وعايشين في هذيك البلاد. دونك ناخذوا كمثال لو تيريتوار ناسيونال ديال المغرب. البي اي بي ديالنا فاش تنحسبوه تناخذوا بعين الاعتبار لا برودكسيون ديال لي زاجون ناسيونو ديال المغاربه اللي عايشين في التيريتوار ناسيونال. دونك لنفرض ان هاد لي سيركل بلو، هاد الدوائر الزرقاء هي لي زاجون ناسيونو، هي هادوك المغاربه اللي عايشين في التيريتوار ناسيونال. ولكن في التيريتوار ناسيونال ما عندناش فقط غير المغاربه، عندنا حتى لي زاجون اترونجي، عندنا حتى واحد الناس هما عايشين هنا تيتعتبروا دي ريزيدون مي اي سون اترونجي، هما من بلدان وحده اخرى. فرنساوي عايش في المغرب، امريكاني عايش في المغرب، الماني عايش في المغرب. هذا غادي نعطيو هاد لو سين ديال لو سيركل فير، سي ان اجون اترونجي ولكن il réside تيسكن اولا تيعيش اولا تيدوز واحد المده طويله اولا لو سونتر ديال لي زاكتيفيتي ديالو برينسيبال هو لو تيريتوار ناسيونال ديالنا، هو بلادنا، هو الحدود الجغرافيه ديال البلاد ديالنا. والبي اي بي هو المجموع ديال لا برودكسيون اللي داروها الناس اللي تيسكنوا في هاد البلاد كيلكو سوا لور ناسيوناليتي، بغض النظر على الجنسيه ديالهم هما منين. فاش غادي نحاولوا نشوفوا لا نوسيون ديال ار ان بي غادي نمددوا الحدود ديالنا وغادي نشوفوا حتى شنو تيطرا في ليترونجي. باش نتكلموا على الار ان بي على الريفوني ناسيونال بروت غادي نتكلموا حتى على ليترونجي. ليترونجي فيه لي زيترونجي اللي عايشين في ليترونجي ما تيهموناش، هما هادو لي سيركل فير، هما دي زيترونجي، هما ناس اجانب وعايشين برا، ما تيهموناش. تيهمونا المغاربه. هاد لي سيركل بلو هما دي زاجون ناسيونو، هما الا خدينا المثال ديال هاد التيريتوار ديالنا هو المغرب، دونك هادو مغاربه ولكن لا ريزيدونس ديالهم كاينه برا، عايشين برا اولا تيدوزوا مده طويله في العام برا. دونك هادوك تيتسموا دي زاجون، هما راهم ناسيونو، سي دي ماروكان ولكن عايشين اولا il ريزيد في ليترونجي. مزيان. الار ان بي في الحساب ديالنا ما غاديش نحسبوا فيه لا برودكسيون اللي تيديروها لي زيترونجي واخا يديروها في البلاد، حتى هي غادي نحيدوها وغادي نكتفيو بلا برودكسيون اللي تيديروها غير لي زاجون ناسيون، غير الناس المغاربه واللي عايشين في المغرب. وغادي نزيدو عليها حتى لا برودكسيون اللي داروها المغاربه اولا لي ريفوني ديال المغاربه اللي كاينين برا، ديال لي زاجون ناسيونو اللي لا ريزيدونس ديالهم ماشي هنايا ولكن برا. وفي هذه الحاله ما بقيناش تنتكلموا على البي اي بي، ولينا تنتكلموا على الار ان بي. دونك كيفاش غيتحسب هذا الريفوني ناسيونال بروت؟ بطريقه سهله. هاد الدائره هادي وهاد الشيء اللي فيها هو البي اي بي ديالنا. دونك الا حيدنا منها لي ريفوني ديال هاد لي زاجون اترونجي
وزدنا عليها الريفوني ديال لي ماروكان اللي كاينين في ليترونجي غتعطينا الار ان بي. مزيان، دونك هذا هو الار ان بي. لا فورمول ديالو الار ان بي تساوي البي اي بي، تنحيدو منه لي ريفوني بريمير à payer au reste du monde. Les revenus primaires هما les salaires ou les revenus ديال la propriété ديال soit un capital يعني sous forme d'intérêt ou لا اي حاجه. Les revenus primaires ما تيدخلوش فيهم les prestations sociales وديك الشيء حيت هذيك c'est de la redistribution. Donc c'est un revenu secondaire. حنا تنتكلموا غير على les revenus primaires يعني شي حاجه اللي كتعطى ديريكتومون ماشي اون ريديستريبيوسيون اللي دارتها ليتا اكسيتيرا. دونك فيهم لي سالير مثلا، فيهم لي ريفوني واخا ما يكونش ان سالير، مثلا شي واحد دار شي خدمه هو اوتو اونتربرونور تيدير خدمته تيتخلص عليها، داك لو ريفوني حتى هو سي ان ريفوني بريمير. او لا شي واحد مثلا عنده اون بروبريتي وكراها مثلا وتيشد الكرا سي ان ريفوني بريمير حتى هو. هادو les revenus primaires اللي خاصنا نخلصوهم le reste du monde، اللي خاصنا نخلصوهم les agents étrangers اللي كاينين في البلاد، هادو تنحيدوهم وتنزيدو les revenus primaires à recevoir du reste du monde. هادو les revenus primaires ديال المغاربه اللي كاينين à l'étranger، هادو تنزيدوهم وهذا تيعطينا الار ان بي ديالنا. حاجه واحده اخرى خصنا نفهموها، دابا حنا تنقولوا revenu national brut. الا بغينا نحصلوا على النت كما كنا قلنا بالنسبه للبي اي بي تنقصوا لي زامورتيسمون. دونك العلاقه اللي كاينه ما بين البروت وما بين النت كلكو سوا لا فالور كيما بغات تكون فالور اجوتي بروت فالور اجوتي نت او لا بي اي بي برودوي انتيريور بروت او لا بي اي ان برودوي انتيريور نت او لا ريفوني نت brut revenu pardon national brut او لا revenu national net RNN. العلاقه اللي كاينه ما بيناتهم هي لي زامورتيسمون اللي كنسميوهم اوسي لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس، الاستهلاك ديال هذاك الكابيتال فيكس. لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس اللي كطرا على الماتيريال وعلى لي ماشين هي لي زامورتيسمون نفس الحاجه. دونك البروت تنحيدو منه هاد لي زامورتيسمون او لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس سي لا ميم شوز كيعطينا النت. دونك هادي ديما retranché. وهاد لا فورمول باش ندوزو من البروت للنت تنطبقوها على كل شيء كما قلنا بي اي بي ريفوني ناسيونال بروت الفالور اجوتي بروت اللي هي لا فالور اجوتي. الا بغينا نحصلوا على لا فالور اجوتي نت تنحيدو جوستومون لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس او لا لي زامورتيسمون. دونك هذه هي لا فورمول ديال الريفوني ناسيونال بروت وهو لاغريغا الاول في لي زاغريغا ديال الريفوني. حاجه واحده اخرى نكونوا فاهمينها هي ان الار ان بي هو نفسه البي ان بي، عندهم لا ميم سينيفيكاسيون، لو كالكول ديالهم سي لا ميم شوز. هادشي هو اصلا بي ان بي الى بري لابيلاسيون ار ان بي في 1995. دونك حنا تيهمنا الا شفنا بي ان بي برودوي ناسيونال بروت او لا ريفوني ناسيونال بروت سي لا ميم شوز. دايوغ دابا تنخدموا غير RNB, ce n'est plus la peine d'utiliser la terminologie PNB. C'est juste une remarque باش تكونوا عارفين ان هاد جوج حوايج سي لا ميم شوز. غنتكلموا دابا على لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل RNB D ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل او لا الار ان بي ديسپونيبل. دونك ناخذوا المثال ديالنا ديال ان تيريتوار ناسيونال اللي هو مثلا المغرب. كما قلنا الار ان بي ديالنا هو الريفوني ديال لي زاجون ناسيونaux sur le territoire وتنحيدو منه الريفوني ديال لي زيترونجي وتنزيدو عليه الريفوني ديال لي زاجون ناسيونaux في ليترونجي. دونك هذا هو الار ان بي ديالنا تكلمنا عليه. حنا فاهمين دابا هاد لا نوسيون. الار ان بي ديالنا تيتشكل كما قلنا من لا برودكسيون تنزيدو عليها لي ريفوني بريمير اللي تنتوصلوا بهم من ليترونجي، يعني من الناس لي ريزيدون ديالنا تيرياليزيوها في ليترونجي. من غير هاد الشيء كاين واحد الفلوس اللي كتجينا من ليترونجي حتى هي، يعني هاد الفلوس اللي كنتكلموا عليها كامله هو دخل بالنسبه للمغاربه.
المغاربه الانتاج ديالهم هنايا راه دخل، يعني تيصوروه فلوس، سي د لارجون، سي د لا ديسپونيبيليتي، ليكيديتي، فلوس كاش كتدخل من لي ريفوني ديالهم سور لو تيريتوار ناسيونال، سواء من لي سالير او لا من لي زانتيغي اللي تيربحوهم او لا من لي زوتر ريفوني بحال لو لويي اكسيتيرا. وتنزيدو عليه لي ريفوني بريمير ديال المغاربه اللي كاينين في ليترونجي حتى هو تيتزاد. ولكن من غير هاد الشيء كاين عندنا حتى واحد الفلوس تقدر تجينا من ليترونجي تيتسموا لي ترانسفير كورون. لي ترانسفير كورون روسو هو مثلا شنو؟ واحد مغربي هو دابا حاليا عايش في المغرب، ولكن على ان سيغتان مومون عاش برا و يعني خدم وخدا لا روتريت ديالو، دابا كتوصلوا واحد لا بونسيون دو روتريت، كيوصلوا واحد التعويض على التقاعد. دونك هذاك سي ان ترانسفير كورون، ما تيدخلش مع لي ريفوني بريمير، هذاك سي ان ترانسفير كورون. كيما قلنا لي بريستاسيون سوسيال ما داخلينش مع لي ريفوني بريمير، سي ان ترانسفير كورون. اولا شي واحد مثلا شارك في واحد شي مسابقه في ان بيي ايترونجي وربح، وفاش ربح عطاهم الكونط بانكير ديالو عنوان اكسيتا وغيصيفطوا له الفلوس، هذاك سي ان ترانسفير كورون. هاد الفلوس سي د لارجون ليكيد اللي غادي يدخل للمغرب من برا، كتسمى لي ترانسفير كورون روسو. وكما كاين لي ترانسفير كورون روسو عندنا حتى لي ترانسفير كورون فيرسي. بنفس الشكل اللي تكلمنا على الغوسو كاين الفيرسي. شي واحد كان خدام في المغرب ولكن هو ان اترونجي، سالا الخدمه رجع لبلادو، تيتخلص تياخد لا روتريت من هنا تنصيفطوها ليه لبلادو. تيتر ديكزومبل. دونك هذا غيكون ان ترانسفير كورون فيرسي، ان ترانسفير كورون فيرسي. دونك هاد لي ترانسفير كورون مني كندخلوهم على لا نوسيون ديال الار ان بي تيعطيونا الار ان بي ديسپونيبل، يعني الفلوس اللي كاينه، حيتاش هادي فلوس خرجات من البلاد وهذه فلوس دخلات من البلاد وما كناش حاسبينها في الار ان بي. دونك هاد الشيء هذا شنو كيعطينا؟ كيعطينا الار ان بي ديسپونيبل، هو لو ريفوني المدخول اللي فلوسو كاينه عندنا ونقدروا نخدموها الا بغينا. هو الفلوس اللي نتجناها في بلادنا، الفلوس اللي مغاربه داروها برا، سي دي ماروكان ils ont réalisé هادشي برا وغادي تدخل هذيك الفلوس للمغرب. عندنا لي ترانسفير ديال الفلوس اللي دخلوا للمغرب من برا بوغ اون غيزون ولا اون اوتر، وعندنا لي ترانسفير تنحيدوا من هادشي لي ترانسفير اللي حنا صيفطناهم من برا لشي سبب من الاسباب اللي عطينا في الامثله. هادشي هذا تيعطينا الار ان بي ديسپونيبل، المدخول اللي فلوسو ليكيد كاش واجده عندنا نقدروا نخدموها. ولا فورمول ديالو هي الريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل. شنو كيساوي؟ الار ان بي تنزيدو عليه لي ترانسفير كورون روسو، تنحيدو منه لي ترانسفير كورون فيرسي. ترانسفير كورون روسو وتنحيدو لي ترانسفير كورون فيرسي. حاجه واحده اخرى نكونوا عارفينها، الا تكلمنا على لي ريفوني اكستيريور نت ما نفكروش بالقاعده ديال ما بين البروت والنت كاين لي زامورتيسمون. لا، لي ترانسفير او لا لي ريفوني اكستيريور نت هما لا ديفيرونس ما بين لي ترانسفير كورون روسو و لي ترانسفير كورون فيرسي. يعني هادي لي روسو تنحيدو منهم لي فيرسي كيعطينا لي ترانسفير كورون نت او لا لي ريفوني اكستيريور نت. هادي باش نتفاهموا عليها. سي بون. دونك تكلمنا على الار ان بي وتكلمنا على الار ان بي ديسپونيبل. هادو هما لي زاغريغا ديال الريفوني وتكلمنا على لي فورمول ديالهم. نتمنى نكونوا فهمنا منين جات هذيك لا فورمول. غندوزو دابا لي زاغريغا ديال ليبارن. وليبارن كما كنا قلنا هو الادخار. ليبارن هو الادخار. ليبارن منين كيجينا؟ كما قلنا الار ان بي دي لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل هي الفلوس اللي نتجناها في البلاد والفلوس اللي نتجوها المغاربه على الاكستيريور، زدنا عليها الفلوس اللي دخلاتنا من برا بوغ اون غيزون ولا اون اوتر، ونقصنا منها الفلوس اللي حنا خرجناها على برا بوغ سيغتين غيزون. هادشي كيعطينا الليكيديتي اللي واجده عندنا، سي دي ديسپونيبيليتي، فلوس كاينه، هاد الفلوس واجده عندنا.
هاد الفلوس شنو تنديرو بها؟ منها تنقدروا نستهلكوا، منها تنقدروا نديروا لي كونسوماسيون ديالنا. مثلا عندنا بليزيور تيب دو ديبونس، غنديروا لا بروميير ديبونس، لا دوزيام ديبونس، لا تروازيام ديبونس، وحبسنا هادو هما لي ديبونس اللي داروهم لي ميناج. سي دي ديبونس دو كونسوماسيون، ديبونس دو كونسوماسيون. داكشي اللي تيبقى من لي ديبونس دو كونسوماسيون هو ليبارن. عندنا لي ديسپونيبيليتي، صرفنا منهم، هادشي اللي صرفناه سي لا كونسوماسيون، داكشي اللي بقى هو ليبارن. دونك ليبارن هو داكشي اللي تيبقى لنا من الفلوس اللي دخلناها، كما بغا يكون نوع ديال المدخول، سواء انتاج وطني، سواء انتاج درناه على برا ودخل للمغرب، سواء دي ترانسفير داروا من برا للمغرب. بيان سور حيدنا داكشي اللي صرفناه حنا من المغرب على برا، حيدنا لي ترانسفير كورون، داكشي اللي تيبقى لنا مور ما تنستهلكو من هذا الانتاج هذا، من هذا المدخول هذا، تيتسمى اون ايبارن. دونك فاش كنتكلموا على لا كونسوماسيون او لي ديبونس دو كونسوماسيون، هي لا كونسوماسيون فينال ناسيونال. لا كونسوماسيون فينال ناسيونال. شنو هي لا كونسوماسيون فينال ناسيونال؟ هي الاستهلاك ديال لي زاجون ناسيونو، الاستهلاك ديال لي زاجون المغاربه، سواء استهلكوا sur le territoire économique national، سواء استهلكوا في المغرب او لا استهلكوا à l'extérieur. يعني لا كونسوماسيون هي مغربي الا شرا شي حاجه في المغرب سي لا كونسوماسيون فينال ناسيونال، وحتى الا مشى على برا الا ديبونسي سون ارجون حتى هي كتدخل في لا كونسوماسيون فينال ناسيونال. دونك لا كونسوماسيون فينال ناسيونال هي لا كونسوماسيون دي اجون ناسيونو سور لو تيريتوار ديال المغرب، وحتى الا خرج على برا ودار دي ديبونس داخله في لا كونسوماسيون فينال ناسيونال. دونك لا فورمول ديال ليبارن ديالنا كيفاش غادي تكون؟ ليبارن اولا ليبارن ناسيونال بروت شنو هي؟ هي لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل، تنحيدو منه لا كونسوماسيون فينال ناسيونال. لا كونسوماسيون فينال ناسيونال كيما شفنا هذا هو لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل. هادو هما الفلوس اللي نتجناها واللي جاتنا من على برا، صرفنا منها، هذيك الشيء اللي صرفناه سي لا كونسوماسيون، داكشي اللي تيبقى سي ليبارن. حاجه وحده اخرى مزيان نكونوا عارفينها فاش كنتكلموا على ليبارن، هو لو طو ديبارن، هو نسبه الادخار. كيفاش كتحسب هذيك النسبه ديال الادخار اولا شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها هي كتعبر على الجزء ديال المدخول ديال لي ريفوني اللي لي ميناج تيدخروه. دونك الا قلنا نسبه الادخار 50%، شنو كتعني؟ في البلاد مثلا في المغرب كتعني لي ميناج ديال المغرب من المدخول ديالهم تيستهلكوا 50% وكيدخروا 50%. الا قلنا لو طو ديبارني 20%، معنيتها المغاربه كيستهلكوا 80% من المدخول ديالهم وتيدخروا 20%. دونك كيفاش كنحسبوا هاد لو طو ديبارن؟ تنشدوا ليبارن ديالنا اللي حسبناه بهاد لا فورمول هادي وتنقسموه على لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل. دونك ليبارن مقسومه على الار ان بي دي شنو كتعطينا؟ كتعطينا لو طو ديبارن، نسبه الادخار اللي كتعبر على لي ميناج شحال كيدخروا من المدخول ديالهم. دونك هادو هما جوج ديال الحوايج اللي مهمين نفهموهم في ليبارن. دونك لو طو ديبارن ديالنا هو ليبارن مقسوم على لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل. مور لي زاغريغا ديال ليبارن اجي نتكلموا على لي زاغريغا ديال لا ديبونس. اول حاجه مهم نفهموها هي لا ديبونس انتيريور او لا الطلب الداخلي او لا الحوايج اللي تنصرفوهم ولكن على الانتيريور، دي ان بي. كنا تكلمنا على لا نوسيون ديال المارشي دي بيان اي سيرفيس، وعارفين المارشي دي بيان اي سيرفيس شنو تيطرا فيه. لي زونتربريز تيحطوا لي بيان اي سيرفيس والناس لي ميناج تيشريوهم، اي لي زوطر اجون كاملين تيقدروا يشريو منه. شكون اللي تيحط فلوسو في المارشي دي بيان اي سيرفيس؟ حيتاش هذا المارشي عنده علاقه كبيره بلا ديبونس، حيتاش لا ديبونس هي لا كونسوماسيون. لا كونسوماسيون فين تنديروها او لا دوموند تتكون سور لو مارشي دي بيان اي سيرفيس، الطلب تيكون على المنتوجات اللي كاينه. دونك كو سا سوا ملي كنتكلموا على دي ان بي هي راه سوا
la demande nationale brute ou la dépense nationale brute, la demande intérieure ou la dépense intérieure, c'est la même chose. Donc, كما قلنا شكون هما الناس اللي تيصرفوا او les agents économiques اللي تيصرفوا في هذا لو مارشي des biens et services. هما les agents économiques اللي كنا تكلمنا عليهم, les ménages par exemple, les entreprises, l'État ou le reste du monde. ما حدنا كنتكلموا على لا ديبونس انتيريور داخليه, وحنا عارفين ان لو ريست دو موند سي ان اجون اكسترن, غادي نلغيوه من الحساب. دونك غادي يبقاو لينا لي ميناج, لي زونتربريز و ليتا. لي ميناج تيديروا لا كونسوماسيون فينال و تيحطوا فلوسهم في المارشي دي بيان اي سيرفيس, سي دو لا كونسوماسيون فينال. ليتا حتى هي تدير لا كونسوماسيون فينال و كتحط فلوسها سور لو مارشي دي بيان اي سيرفيس. ليتا il consomme, كتشري لي بيان من لو مارشي دي بيان اي سيرفيس. و لي زونتربريز حتى هما تيديروا لا كونسوماسيون سور لو مارشي دو بيان اي سيرفيس, ولكن هذيك لا كونسوماسيون ديالهم فيها جوج انواع. لي زونتربريز تيشريو دي بيان دورابل من المارشي دو بيان اي سيرفيس. هما راه سي لي زونتربريز اللي تيحطوا لي بيان, ولكن محتاجين حتى هما يشريو دي بيان من هاد لو مارشي. دونك تيشريو دي بيان دورابل, وهذه تنسميوها لا فورماسيون بروت ديال كابيتال فيكس. شرات اون انتربريز شرات اون ماشين, سي لا formation brute de capital fixe. Une entreprise شرات un moyen de transport, c'est la formation brute de capital fixe. ولكن ملي l'entreprise كتشري des biens de consommation, شي حاجه تستهلكها, كتشري لي فورنيتور, كتشري لي ماتير بروميير, هنا كنتكلموا على لا كونسوماسيون انترميديير, على لا كونسوماسيون انترميديير. دونك نورمالمون هادو هما الاستهلاكات اللي كاينين في البلاد على الانتيريور. عندنا مشكله مع حاجه وحده, هذه سي لا كونسوماسيون فينال, و حتى لا فورماسيون بروت د كابيتال فيكس حتى هي شي حاجه نهائيه شريناها دو مانيير ديفينيتيف, لونتربريز كتشريها. تيبقى لينا المشكل في هاد لا كونسوماسيون انترميديير. هاد لا كونسوماسيون انترميديير حنا شريناها باش نستهلكوها. دونك عندنا فيها جوج ديال الحالات. عندنا فيها لا كونسوماسيون انترميديير اللي ديجا حنا ريكوبيريناها في لي فونت. يعني كيفاش شرينا دي ماتير بروميير, صنعنا بيهم, وديك المنتوج بعناه وريكوبيرينا فلوسو, ما نقدروش نسميوه اون ديبونس, حيتاش هذيك الشيء استهلكناه وبعناه وردينا فلوسو. ça fait pas partie de la dépense, ça fait pas partie de la demande. دونك هذاك غيتحيد. دونك غيبقى لينا اون بارتي اللي سوا مازال ما استهلكناهاش, اولا سوا دخلناها في واحد البرودوي وهذاك البرودوي مازال ما بعناهش. دونك الا شرينا شي حاجه ومازال ما استهلكناهاش, فين كتكون في الستوك, تنزيدوها على الستوك, وحنا محتاجينها تكون عندنا, تبقى عندنا باش ما نطيحوش في القضيه ديال ان دي بان ديال لا برودكسيون حيتاش ما عندناش لي ماتيير. دونك اون ا بيزوان دو سو ستوك. دونك هادي ما تنستهلكوهاش حيتاش تنحطوها في الستوك. وإلا حنا استهلكناها وصنعنا ولكن مازال ما ريكوبيريناش فلوسها, يعني هذاك البرودوي فين اللي صنعناه فين كاين في الستوك حتى هو. وبالتالي les deux parties ديال لا برودكسيون اللي مازال ما تباعتش اولا لي ماتير اللي استهلكناهم, هاد لي دو بارتي فين تيكونوا تيتزادوا في الستوك, وهذا الشيء تيشكل لنا لا فارياسيون ديال الستوك. ولا فارياسيون ديال الستوك هو ان بوزوان, حنا راه محتاجين لهذاك الستوك, سوا صنعنا وحطينا فيه دونك محتاج زدنا دي برودوي في الستوك, اولا شرينا دي ماتير وما استهلكناهمش حيتاش حنا محتاجين للستوك وضروري يكون عندنا. دونك هذا تيدخل في لا دوموند, ومن بعد غادي نشوفوا كيفاش لا فورماسيون برود الكابيتال فيكس ولا فارياسيون دو ستوك بجوج بهم تيشكلوا لانفستيسمون, حيتاش بجوج بهم كيطلبوا فلوس ا لون تيرم. دونك لا ديبونس انتيريور ديالنا ما هي الا لا كونسوماسيون فينال ديال لي ميناج وديال ليتا. لا كونسوماسيون فينال
كنزيدو عليها لا فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس وكنزيدو عليها لا فارياسيون دو ستوك. وحنا فهمنا علاش لا فارياسيون دو ستوك، حيت هي واحد لا كونسوماسيون انترميديير ما استهلكناهاش زدناها في ستوك. دونك هادو تيشكلوا ليا لا ديبونس انتيريور او لا دوموند انتيريور. كما قلنا هي لا كونسوماسيون فينال بلس لا فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس بلس لا فارياسيون دو ستوك. عندي لا نوسيون ديال لا ديبونس فينال. لا ديبونس فينال، لا ديبونس فينال هي كتبازا في الحساب ديالها على لا ديبونس انتيريور او لا دوموند فينال ولا دوموند انتيريور. لا دوموند انتيريور هو الطلب الداخلي، ولكن الطلب الحقيقي اللي عندي ما كاينش غير في الانتيريور، عندي حتى دي زاجون من الاكستيريور تيديروا لا دوموند على لي بيان ديالي. دونك الا شديت لا دوموند انتيريور وزدت عليها لا دوموند اكستيريور اللي هي لي زيكسبورطاسيون، داكشي اللي تنديروه مع لو ريست دو موند هي لا دوموند اكستيريور تنصدروا ليهم. دونك حتى هما تيطلبوا السلعه، سي لا دوموند. دونك il dépense حتى هما. دونك لا ديبونس فينال ديالي شنو كتولي، اولا لا دوموند فينال هي لا كونسوماسيون فينال زائد لا فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس زائد الفارياسيون دو ستوك اللي ما هي الا لا ديبونس انتيريور، تنزيد عليها لي زيكسبورطاسيون كتعطيني لا دوموند اكستيريور. دونك هذه هي لا دوموند فينال. الا لاحظتوا معايا في هاد لا فورمول هادي كتقدر تفكرنا في شي حاجه اللي كنا شفناها. حنا باقي عاقلين البي اي بي في لوبتيك ديال ديبونس كنا حسبناه دو سيت مانيير. البي اي بي هو الكونسوماسيون فينال زائد الفورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس زائد الفارياسيون دو ستوك زائد لي زيكسبورطاسيون موان لي امبورطاسيون زائد لي زيكسبورطاسيون موان لي امبورطاسيون. دابا تلاحظوا ان هاد لا بارتي كامله حتى لهنا حتى لي زيكسبورطاسيون ça constitue la demande finale. La demande finale. Donc نقدر نقول PIB هو la demande finale moins les importations. Le PIB هو la demande finale moins les importations. حاجة واحدة أخرى، هاد الام les importations moins m هنايا إلا ديتها l'autre côté غتولي لي plus m. Donc le PIB plus m هو la consommation finale plus la formation brute du capital fixe plus la variation de stock plus les exportations. وهذه شنو هي؟ هذه هي la demande finale. Donc une autre formule باش نحسب la dépense finale ولا la demande finale شنو هي؟ هي le PIB plus les importations. Le PIB plus les importations. ندوزو دابا l'aggrégat ou les agrégats ديال les investissements ou l'investissement. الاستثمار حنا قلنا شنو هو؟ هو احتياج ديال الفلوس à long terme. C'est les emplois à long terme. Un besoin تيكون عندنا باش نستعملوا الفلوس à long terme. عندنا دو كاتيجوري. لا كاتيجوري الاولى شنو هي؟ لي ماشين، الماتيريال، لا كونستركسيون، لي لوجيسيال. هادشي هذا كامل تيدخل il fait partie من l'investissement. حاجه واحده اخرى عندنا حتى لا كونستيتيوسيون دو ستوك، حيتاش لاكتيفيتي ايكونوميك كتحتاج جينيرالمون ان ستوك كما حنا شفنا. دونك لو بوزوان ديالي الفينانسمون ا لون تيرم اولا لي زومبلوا اللي تنديرهم ا لون تيرم فيهم دو بارتي. فيهم فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس اللي هي هذا النوع هذا ديال لاكيزيسيون دي ماشين ماتيريال دي كونستركسيون لوجيسيال اكسيتيرا. هادشي تيدخل في الفورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس. وعندي اي حاجه تنزيدها في ستوك بور كونستيتوي ان ستوك تنسميوها لا فارياسيون دو ستوك. كتحسب ستوك فينال موان ستوك انيسيال اولا لي زونطري موان لي سورتي. دونك هاد الجوج هادو هما لانفستيسمون. دونك شنو كيساوي لانفستيسمون؟ هو لا فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس تنزيد عليها لا فارياسيون دو ستوك. مهم نعرف حاجه وحده اخرى من غير الاستثمار، هو نسبه الاستثمار لو طو دانفستيسمون. لو طو دانفستيسمون كيفاش كيتحسب؟ كنشد لا فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس وكنقسمها على البرودوي انتيريور بروت،
على البي اي بي. دونك لا فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس نقسمها على البي اي بي نضرب في 100، هذا تيعطيني نسبة الاستثمار. يعني كنعرف النسبة ديال الفلوس ديال الناتج الوطني اللي كتستثمر في دو ماتيريال. دونك هادي في دي ماشين دو ماتيريال اكسيتيرا كيتسمى نسبة الاستثمار. Donc c'était la deuxième partie من chapitre ديال les agrégats de la comptabilité nationale. في la prochaine partie غادي نتكلموا على les indices وغادي نتكلموا على certaines formules mathématiques اللي يقدروا يتخدموا pour interpréter l'économie ديال un pays.